عالسلامة، شنو احوالكم؟ اليوم جيتكم في فيديو جديد باش نحكيو على الريفيزيون. دونك توا بيريود نتاع الريفيزيون تاع الباك، فما زيد الريفيزيون تاع الكونكور بريبا. دونك فوالا انا لميت لي كونساي ولي تيبس اللي حسيتهم مشاو معايا واستعملتهم سواء في الباك نتاعي ولا وقت اللي جيت نعدي في الكونكور بريبا، وحبيت نبارطاجيهم معاكم وان شاء الله يا ربي بنجاح للناس الكل. Let's get started. قبل ما نبداو الفيديو كالعاده ديسكليمر صغير، لي كونساي ولي تيبس لي زاستوس اللي باش نعطيهم لكم ماهمش اون سوليوشن ميراكل. يعني اذا كان ما حضرتش راهو مش تعمل هكا وباش تولي تفهم كل شيء سي معناها سكرتو شابيتر الباك ولا شابيتر البريبا. نو دونك هذوما سي فريمون بور لورغانيزاسيون بور فوتر بيان ايتر والا pour votre santé mentale وكل. دونك سي فريمون حاجات كيما هكا دي زاستوس صغار راهو مش معناها هما اللي باش يخليك تنجح والا لا. فوالا اول كونساي نعطيه لكم بالطبيعه انك تو اورغانيز لا بيريود نتاع الريفيزيون تاعك. دونك انا ديما كو سوا في الباك ولا في البيريود نتاع البريبا، البيريود نتاع الريفيزيون تاعي ديجا نورغانيزيها من قبل، نعمل ان تابلو ونحاول ديما نخدم من 8 لنص النهار، نرتاح من نص النهار ماضي ساعتين ماضي ساعتين للستة، ومن بعد باغ اكزومبل جو ريبرون من 10 ل 8 مثلا حتى الوقت اللي انا نجم. بنحاول سورتو نعمل فتره صباحيه معناها من 8 لنص النهار ومن ماضي ساعتين للستة. وسورتو زيدا اعملوا دي بوز. كان تتفكروا في فيديو اخرى من عاش كنت فرجتوا فيها نحطها لكم لهنا، لكم على لا ميثود بومودورو نصورها تري زادابتي بالنسبه للبيريود دو ريفيزيون. دوزيام كونساي اللي هو ما نخموش فيه فورسيمون وقت اللي نبداو في البيريود دو ريفيزيون خاطر نطنبك ستريس وكل، اللي هو سورتو بروني سوان دو فو، على خاطر سي تري امبورطون انك تكون في فورما. لازمك تاكل مليح، لازمك ترقد مليح. نعرف اللي احنا اون نيجليج سورتو لاسبي نتاع انك ترقد، وخاصه في البريبا نصبحوا على فرد جنب، وانا عملت الغلطه هذه. مي راهو يلزمك ان مينيموم نتاع 7 سوايع والا 8 سوايع نتاع النوم. سينون زيد كان نجم ننصحكم اذا كان فريمون فوزيت اوبليجي باش تصبحوا. انا هذا شنو كنت نعمل في البريبا، كنت نرقد من 7 مثلا حتى شي نص الليل. السوايع هذوكم فو ريكوبيري بلوس. علميا راهو موجوده، كان تدخلوا لدي ارتيكل وكل تلقاو انه السوايع الاولانيين نتاع الليل تريكوبيريو فيهم اكثر. بون ابخي فما عباد ما يجموش كي يرقدوا يغطسوا في النوم. انا الحقيقه كنت نجم معناها نرقد 4 سوايع وديجا مخي يقوم نص الليل وحده كي نبدا مركزه معني في حاجه ويلزمني نعملها، مخي اوتوماتيكمون عندي اون ريفاي بيولوجيك تقومني اوتوماتيكمون. تاني كونساي اللي هو زيد مهم على الاخر، انك لازمك تعرف لي بوين فور نتاعك. باغ اكزومبل انا نعرف اللي عندي اون ميموار فيزوال باهيه على الاخر. شنو معناها مثلا مانيش قويه في الحفاظه، معناها باش نحفظ حاجه هكا شربت ماء امبوسيبل ننسى فيسا، مي نعرف اللي عندي اون ميموار فيزوال. دونك جينيرالمون تلقاني نعمل بك لي ستابيلو، نعمل دي ورنينغ فازات هكايا. ان فيت كي نشوفك تصاور وكي تجيني الكيسيون في الدوار نجم نطلع وين في الباج ابوبخي وباش بانا كولور معموله وشنو فوقها وشنو تحت. دونك جينيرالمون ديما نعمل لي سورلينيور دي ستيكرز ولا فازات هكايا جوست باش نركز وتقعد لي ليماج هذيك نتاع الباج تقعد لي في مخي. دونك اذا كان عندكم اون بون ميموار فيزوال نيزيتي با فير دي فيش وتعملوا بالفازات هذوما باش يقعد لكم كل شيء في مخكم. سينون باغ اكزومبل عندي حاجه اخرى، نعرف اللي انا كما قلت لكم ما نحفظش برشا، مي نعرف روحي اذا كان نحب نحفظ نجم نحفظ كان الصباح بكري. دونك نقوم 6 باغ اكزومبل ولا 5 نتاع الصباح نحفظ اللي عن حاجات اللي عندي باش نحفظهم، ومن بعد نتفرغ لحاجات اخرى باغ اكزومبل توسكي مات وفيزيك وكل. اذا كان عندكم طبيعه لي ماتيغ هذوما جينيرالمون نخدمهم في وسط النهار خاطر ديجا نبدا برودكتيف وكل. مي الحفاظه خاصه انا ما كنتش نحبها برشا الحفاظه، كنت نعملها الصباح بكري. رابع كونساي اللي هو ريفيزي انتيليجامون. شنو معناها لازمك تريفز بذكاء، مش الكم هو المهم راهو في الريفيزيون، لا سورتو للعباد اللي ما خرطتش تريفز توت او لون دو لاني. معناها ما تحطش في مخك اللي راهو باش تريفز كل شيء فك جمعتين، امبوسيبل. نقول لكم من توا راهو ما تنجموش. باغ كونطخ كي تريفز بذكاء عندك شانس كبيره انك تنجم تسلكها بالكدا. اول حاجه لازمك تخدم على لي كويفيسيون تاع لي ماتيغ القويين، تركز عليهم مي مش متركز عليهم كان هما. زيد اضرب ضربات في لي ماتيغ الاخرين باش تلمد الماكسيموم نتاع لي بوين. ثاني حاجه شوف روحك انت شنو هي الماتيغ اللي عندك بلوس دافينيتي معاه. على خاطر باغ اكزومبل من 10 باش الناس الكل باهيه في المات، مثلا انا اللي باش ياخذ مني من 10 ساعه فما عبد اخر يفهمها في ساعتين في 3.
وهو الحاجه اللي باش ياخذ مثلا 10 مثلا باش يحفظ درس نتاع تاريخ ياخذ نص ساعه، انا نحب لي 4 سوايع وانا نحفظ وشوف دونك فوالا. دونك انت اعرف الحاجات اللي تحطهم اون بريوريتي، شو ما الحاجات اللي تخليهم، وسورتو عايشكم ما قمروش على ان سوجي اون بارتيكولير تقولوا ليه هذا باش يتيح وتسيبوا ليه. راهو والله العظيم الديسيبسيون اللي باش تصير الوقت اللي ما يجيش السوجي هذاك باش تعمل لك بيرتورباسيون مش نورمال وكل شيء يتيح في الماء. حتى كان عندك كانت شانس معناها باش تخدم مخك وبوتيتر تنجم تربح دي بوان باش تخسرها، خاطر انت اوتوماتيكمون مخك قال لك راهو هذاك السوجي كنت معلق امالك الكل فيه، واذا كان ما جاش راهو كل شيء باش يتيح في الماء وما عادش باش تنجم تركز جمله واحده. دونك يعيشكم ما تقمروش، حاولوا ريفزوا كل شيء مي بذكاء. ثاني حاجه في نفس الكونسيبت انك تو برون لو طون باش تفهم الحاجه، حاولوا باش تفهموا الحاجه باش تقعد لكم راسخه، على خاطر تصير ان ترو دو ميموار يجيك حتى كان انت اقوى واحد في الحفاظه ما تعرفش نهار الدوفوار في انا اسبري انت باش تمشي تعدي. دونك اقرا حسب الحاجات هذوما وحاول افهم باش لا قدر الله اذا كان نسيت ما تقعدش تتفرج في الورقه كل هذيك راهي اخي فاسون باش ديموراليزي واصلا تباس لي بغا وقتها وكل. دونك اسيي باش تفهموا الحاجه باش نهار اللي حاجتكم بها كان نسيتوها عندكم اون دوزيام ميثود، عندكم ان بلان بي. ثالث حاجه هو البراتيك. الميثود هذه انا مغرومه بها على الاخر، استعملتها في النوفيام في الباك وفي البريبا، دونك ديما نستعملها. والحقيقه سي اون تري تري بون ميثود باش تشالنجي. تحط باغ اكزومبل ان كونكور قدامك وتقول راني باش نخدموا 3 سوايع من 10 مثلا تاع المات، نسيت الحقيقه قداش عندي برشا ملي عديت الباك نسيت 4 سوايع المات ولا 3 سوايع. 4 سوايع هذوكم نشد مثلا كيما قلت لكم من 8 ونص نهار نشد كونكور نخدموا سون ريلاش، نحط روحي في كونديسيون تاع كونكور. الحاجه هذه باهيه على الاخر، علاش؟ على خاطر اول حاجه تشالنجي روحك وتحط روحك في كونديسيون تاع كونكور. نهار اللي تمشي للكونكور ما تبداش ستريسي، وبدات هذاك يكون لك عامل باش ينقص لك شويه من ستريس نهار الكونكور، بيسكو انت ترينيت على كيفاش تخدم ان كونكور. ميم سي راهو مش كيف نعرف ستريس نتاع لو جور جي واحد وحسيب زوج تحسوا مي فوالا هذا يعاونك شويه اون فادير. ثاني حاجه باهيه على الاخر باش تعرف كيفاش تخدم الحاجه هذه. راني انا الحقيقه تعلمتها سورتو في البريبا، لو فيت انو كيعطيوك ان دوفوار حاول باش تنطروا لو ماكسيموم نتاع لي بوين. انا كنت ديما جو فيز ال 20 ولا 19 ونهار اللي نجيب اقل نقوم نبكي كذا. مي كي مشيت للبريبا اول دوفوار نتاع فيزيك جبت فيه 5. حاول تنطروا الماكسيموم نتاع لي بوين. هذه راهو العبد اللي يخدم بذكاء، انك حتى كان ما تعرفيش الكيستيون باغ اكزومبل هي على 4 بوين تنطرشي حتى 0.75 ديجا رابح. دونك حاول انك لي كيستيون حاول كيفاش تشوف باش تنطر الماكسيموم نتاع لي بوين. دونك هذه مهمه على الاخر. والحقيقه انا الفازه هذه تعلمتها في البريبا على الاخر، خاطر كل 0.01 عنده قيمته. دونك فوالا. ثالث حاجه كي تحط روحك في كونديسيون تاع كونكور وكل باش تولي تجري احسن الوقت نتاعك. اذا كان عندكم زاده كيو سي ام اعرفوا كيفاش تجاوبوا وركزوا على الاحتمالات، على خاطر فما برشا حاجات راهم ساعات تعطيك الريبونس من غير ما تكسر راسك برشا. دونك ديما امشيو باغ اليميناسيون في الكيو سي ام. اخر حاجه باش نقولها لكم اللي هي فوتر سونتي مونتال. اهم حاجه ريتو هذا كله اللي حكيته لكم كله ما يجي حتى شيء قدام السونتي مونتال. وهنا الاكسبيريونس تحكي راهو على خاطر تنجم تكون معناها ريفيست كل شيء، وهذاك هو اللي يوجع اكثر. كيبدا عبد ريفيز كل شيء مي نهار الدوفوار يجيه الرهبه يخاف يدخل بعضه يدوكو كل شيء يتيح في الميرا. حاولوا نهار الاكزامان يكون المونتال نتاعكم بالحق يصح على الاخر، على خاطر سي لو بلوز امبورطون. هنا نحكي لكم اختكم معناها الكبيره، حاولوا نعرف اللي هو سي با ايفيدون ستريس والعائله وكذا وتخمم في 1000 حاجه كل، مي حطوا كل شيء على جهه وحاول امشي بان ايتا ديسبري باهي، كون موتيفي فرحان سوران سورتو وكالم، على خاطر هكاكا باش تنجم تخدم مخك. حتى كان تجيك حاجه صعيبه تبدا كالم وماكش ستريسي، عندك القابليه انك باش تخدم مخك وتفكر وتنجم تلقى سوليوشن. عطيو كونفيونس في رواحكم، ركزوا مليح وكلوا مليح وارقدوا مليح، وبقدره ربي ان شاء الله يا ربي تنجحوا الناس الكل. وحتى اذا كان صارت مشكله راه سي با لا فان دو موند. هذه انا نقول لكم قبل كنت نبكي دموع الدنيا الكل نهبطهم على دوفوار، فهمت بالعمر انه راهو با تري غراف. اذا كان يصير لك اكسيدون باغ اكزومبل وما عديتش الدوفوار الاول بالباهي تعدل اللي بعده ارمي وراك
وتعدى اللي بعده. كما يقولوها الفايده في صحه الابدان، مي انت اعملي اللي عليك والباقي على ربي زاده. انت عليك بالحركه وربي يهبط لك البركه هكاك. فوالا ان شاء الله تكون عجبتكم الفيديو، نتقابلوا في الفيديو الجاي ان شاء الله. يا ربي كلكم تنجحوا يا ربي، وان شاء الله نسمع الصغاريت والدنيا والكل في الفيسبوك. وسورتو اذا كان عديتوا الباك ونجحتوا الا عديتوا الكونكور نتاع الخبره ونجحتوا، نيزيتي با باش تقولوا لي باش نفيليسيتيكم على الاخر على الاخر. بالطبيعه اذا كان عجبتكم الفيديو اعملوا لي لايك وعملوا لي سبسكرايب هكاك تزيدوا تشجعوني باش نعمل اكثر فيديوهات. وانا توا نبقى لي كي نقول لكم تشاو.